كنشكر سيدنا الله ينصرو وهاد المبادرة التنمية البشرية وعامله المقاطعة، عمله الملك. قدمنا هذه المبادرة بكل فرح واعتزاز، واشكر السلطات المحلية. كنشكروا لهاد الناس اللي وقفوا معنا العاملة. كنشكر سيدنا الله ينصرو وهاد المبادرة التنمية البشرية وعامله المقاطعة، عمله الحي حسن. المعاناة ديالها كنا خدامين بحال خدامين فابور، كتخدم مريسكي، كتفيق مع الصباح واش عارف كروستك واش غتلقاها ولا ما غتلقاهاش، لا من ناحية ديال جميع السلطة، لا من ناحية الكريساج، لا من ناحية حاط عشوائي. دابا الحمد لله بخير وعلى خير، غتلقاها كروسه تمشي واحد 50% غترتاح بانه الكروسه ديالك غتلقاها في استقرار وفي امان، وانت خدام في امان. كاينين معاناة كثيرة كنا نعانوها في العشوائي بزاف، لا من اكثرية اللي جا كيمسح فيك يدك كيقول لي اي واحد اللي جا كيمسح فيك يدو، ولا راه اي حاجة تقدر تنتظرها في البائع العشوائي. عاش الملك. قبلنا هذه المبادرة بكل فرح واعتزاز، واشكر السلطات المحلية، واشكر السيد القائد سيد مفتاح والسيد الخليفة سعيد. وحنا اليوم الحمد لله راه حينا من العشوائي ومشينا السوق نموذجي، حنا معتزين به كثير. دخلنا للتنمية البشرية، يعني زعما ملي غادي يعطيونا داك الشيء غادي نحيدوا من هاد المشاكل ديال الشيء ديال العشوائي، وغادي نحيدوا من التكرفيس ديال الزنقة وداك الشيء، وحنا وهاد الناس كاملين. ودابا كنشكروا لهاد الناس اللي وقفوا معنا، العاملة والقائد والخليفة وهاد الشيء. الله ينصر سيدنا ان شاء الله. وبغينا حتى شي واحد ما يبقى يتكرفس، وحتى شي واحد ما غيبقى ضايع في الشارع، يعني ما يبقاش هاد الشيء عشوائي. حنا بغينا نعيشوا في شي حاجة نقية اللي في الامان ديالنا، حتى شي واحد ما غيبقى يتكرفس علينا، وما نبقاوش نخرجوا حنا للشارع. وعاش الملك. عاش سيدنا، عاش سيدنا.